حظك برج الأسد، شو مخبالك اليوم؟ عم نحكي عن توقعات 27 ديسمبر من سنة 2022. عزيزي مولود الأسد، اليوم عم بيكون عندك فرصة جيدة جدا لتقدم بعض الجهود المستمرة اللي ممكن تساعدك لنجاح خططك المهنية. هيدا النهار جيد، طاقته جيدة، في عندك تحسن في وضعك المالي مع بعض الأخبار الجيدة اللي ممكن تصلك هيدا الوقت. لمولود العشرين الأولى عم بيكون عندك فرصة جيدة لتحافظ على طاقتك عالية طوال هيدا النهار. طبعا اليوم كتير معقول انك تروح إجازة، تسافر، يكون في عندك تنقل. يوم رائع لتحسين ذهنك وتحسين طاقتك بشكل عام. بالنسبة لمولود العشرين الثانية، هيدا الوقت الجيد للتأمل، للحصول على منظور صحيح. ممكن كتير هيدا الشيء يدعمك أو يساعدك للتخلص من بعض المشكلات. طبعا إذا عندك مشكلة تخص ميراث أو تخص ملكية، فاليوم رح توجد حل إلها واضح. هيدا اليوم جيد للطلاب اللي عم بيحاولوا يحسنوا اليوم درجاتهم، لأنه بشكل عام عم بيكون عندك فرصة لتاخد جانب جيد في اختباراتك التنافسية. اليوم التركيز عالي بالنسبة لك. مولود العشرين الثالثة عم تقدر تقدم أكثر ما عندك للحصول على بعض التغييرات. اليوم جيد بالنسبة لك، عم بيكون عندك فرصة واضحة لتنتهي من بعض المشكلات التي تخص الثقة أو التي تخص مثلا عمل أو مشكلات في العمل. بإمكانك اليوم أخذ القرار بعيد جدا عن بعض التوترات الموجودة في العمل. على الصعيد العاطفي، اليوم بالنسبة لك عم بيكون عندك سهولة في التحدث مع الشريك. عم تقدر اليوم توجد جانب جيد في حياتك، ممكن كتير يدعم التواصل ما بينك وبين شريكك العاطفي. هيدا الوقت الجيد بالنسبة لك لمناقشة شريكك العاطفي في بعض الأمور الهامة. رقم حظك الرقم 17 ولون حظك اللون الفضي. بتمنى لك يوم سعيد.